أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat bagi kita yang mendengarkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Jangan lupa teman-teman subscribe, like, dan komen. Kembali lagi, besok kita sambung ayat selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.